السلام عليكم notre chers clients، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. في هذا la vidéo جيناكم تحت الطلب ديالكم بال pack ديال les moules à cake. بالنسبة لهاد les moules à cake granit صنع تركي في le noir، ما كيلصقوش. اول شكل نقدر نشارك معكم هو هذا، كيجي بحال هذا الشكل هذا الكيك ديالكم هانتوما كيف ما كتشوفوا، والقطر ديالو 37 سنتيم على 15 سنتيم، وفي العلو 8 سنتيم. بالنسبة للعبار 809، المهم 878 غرام، هذا 878 غرام. بالنسبة لهذا الشكل الثاني كيجي بحال هكا، هذا القطر ديالو 25 سنتيم وفي العلو 9 سنتيم، هذا العبار ديالو 637 غرام. وبالنسبة لهذا كيجي بحال هذا الشكل هذا بحال هكا، هذا حتى هو نفس القياسات، 25 في القطر و9 في العلو، العبار ديالو 790 غرام بالضبط. بالنسبة لاخر واحد هو هذا، كيجي بحال هذا الشكل هذا، gris من هنايا وهنا بحال البوردو ولا الموف. المهم هذا الشكل هذا كيجي بحال هكا في الكيك، هذا 28 سنتيم في القطر ديالو، والعبار بما انه خرج على الاطار ديال الميزان نحاول نعطيكم، مهم 223 222 غرام. بالنسبة لهذا ال pack هذا كله كيبقى لكم، هاد les quatre moules هادو كيبقاو لكم ب 399 درهم تخفيض حاليا. كان عندكم اي استفسار، اي تساؤل، مرحبا في اي وقت.